حنايا وليدي، حنايا مغاربة مواطنين، حنايا مواطنين. اللي كيقولوا حنا محتلين، حنايا ماشي محتلين. لا كنا حنا الاحتلال، يفتحوا لنا الابواب ونمشيو حنا وليداتنا، يفتحوا لنا نخرجوا. حنايا خليوها لهم بالديور. حنا كلوها. كنطالبوا ملك، حنا كنطالبوا محمد السادس يتدخل في هذا الامر هذا. حنا راه ما خارجينش. الثقة فيه هو. ما خارجينش. كاينين الارامل، الايتام، راه هاد الحي بن كيران جمع اغلبية الايتام والارامل، راه حتى واحد ما كيحس بهم الا الله عز وجل. جيتينا تقول له تخرجوا، تخرج مع شحال من يتيم من الدار ديالو، وشحال من الارملة اللي ضحت على وليداتها تخرجت من الدار ديالها. حنا كنطالبوا سيدنا يتدخل في هذا الامر هذا. حنا ما طالبين حتى شي واحد، حنا طالبين الملك سيدنا محمد السادس يتدخل. ملكية. هادشي اللي كاين. شو هادشي هذا معروف، هادشي هذا الناس ماشي كتحتل هادشي. هاد الناس، هذا القانون فوق كل شيء، كما كيقول هو القانون، حتى حنا كنخدموا القانون. 50 سنة حنا ساكتين، حتى واحد. عطاهم لها خاينه، دابا عطاهم الارض. فين هو الارض؟ فين هو؟ تا جوجنا ولادنا وخرفنا الحفايض ديالنا، زوجناهم. كاينين، حنا ما خارجينش، ما خارجينش. حنا نموتوا فيها. صافي، حنا ما غنخرجوش باي طريقه، اي طريقه. صافي، طيحوا علينا، قتلونا فيها، عملنا شي مباحة جماعيه، صافي. فين كان مولاها؟ فين كان مولاها؟ شوف، احنا مراطين، النفط مزمن. فين كان مولاها شحال هذه؟ احنا 35,000 فرنك، 35. انا فيا tension، انا فيا tension. يعذرونا، يخلونا نموتوا، باش علينا. اللهم على منكر.